عليكم ورحمة الله وبركاته. الجيه دي من حقكم، والكلام اللي بتقولي فيه ده حقكم، والمطالب دي مشروع حقكم، ما فيها كلام. فقط كيف نتعامل في حل مشاكلنا وقضايانا. الهرجله والجوطه ما عندها قيمة كثيرة، ما بتحل مشكلة. بس قلت لكم كلكم اضرب وامشي اهلكم، بكره بعين غيركم. بس ما عارف لازم تعرفوا انك انت يا اخي ما في داعي نسمع. لازم تعرف انك انت ما تجي للحكومة بجانب القوة. الحكومة من واجبها تجاه الله وتجاهكم لحل مشاكلكم. ايوه. لكن الحكومة بتاعت لويت من مواطنينها دي ما بتقدر لها. ما لوينا. المهم بس انا اوضح، دار اوصل رسالة واضحة جدا. الان كلكم الان دارين تضربوا مش ال3 يوم دي، امشي اضربوا 3 شهور، ما عندي مشكلة. عادي عادي بالنسبة لي. ما فارقه اصلا معاه. اصلا.